صوت لبنان. خلف المهنة، وراء الشهرة، بعيدا من الضوء، في وقت فراغك أنت مين؟ حوارات بين العام والخاص مع غنى الأميون الخازن. أطيب تحيات من إميل العلية وغنى أميون الخازن لكل مستمعي صوت لبنان. هو الذي دخل قصور الملوك والأمراء مستنبطا خبايا وأسرار نجاحاتهم. هو الذي يسترعى انتباه المتلقي بسلاسة حواره مهما دام اللقاء. التشويق، التثقيف والمتعة صفات تكلل حواراته. هو الذي أراد الاحتفاء بالإبداع حتى ولو كان مكللا بالدماء. هو الذي اكتشف حسنات الذئاب والمستذئبين في انتشال شخصيته من البراءة إلى القوة والشجاعة. هو المهندس الذي هندس رؤيته الإعلامية وأدار فيما بعد شركته الخاصة. إنه الإعلامي ريكاردو كرم. يا هوا يمكننا سوا، فايق يا هوا يمكننا سوا، والدمع سهرني وصفوني دوا، دار الدوا حبك وفتش عالدوا. فايق يا هوا يمكننا سوا، والدمع سهرني وصفوني دوا، دار الدوا حبك وفتش عالدوا. هيدا أحلى دواء لإلنا، مش هيك ريكاردو؟ صوت فيروز. أهلا وسهلا بابن عائلة صوت لبنان الإعلامي الكبير ريكاردو كرم. أهلا وسهلا فيك بصوت لبنان. شكرا لك، سعادة لي أكون معكم، سعادة لي ارجع استعيد هذه الذكريات وارجع التقي بزملاء بأصدقاء جمعتنا الأيام وفرقتنا الأيام. كبرنا، التجاعيد غزت وجوه البعض منا، والشعر أيضا الأبيض غزا رأس الكثير منا، لكن اللحظات الجميلة بتبقى ما في شيء بيقدر ياخدها. حلو كتير هالكلام. شفتك أول ما فت على الإذاعة ريكاردو عم تسلم على بعض الزملاء لإلك، شو حسيت هيك قلبك من جوا؟ شو كان عم بيقول لك؟ أهم شيء بحياتي إني ما بعرف مثل. وقت بشوف حدا بحبه بظهر هذا الحب، وبعتقد انه هني بالمقابل اظهروا ايضا هذا الحب وهذا الشوق. الماضي حلو، بس اهم شيء انه ما نكون اسرى الماضي وما نعيش فيه. الوقت بيمرق بسرعة كتير، وايقاع الحياة اقوى منا واكثر سرعة منا، بنتسابق معه لكن هو دايما بيسبقنا. اذا وقت بلتقى باشخاص فرقتنا الايام للحظة برجع بستعيد بعض الصور، وهذه الصور ترجع بتعيش معي. ولوه كيف كبرنا وكيف طيرنا، وين كنا وين صرنا والعمر غيرنا. شو كبرنا. ريكاردو، هيك على سيرة الوقت بدنا نرجع عقارب الزمن والساعة لورا ونستذكر مراحل الطفولة عندك بالنسبة لطبيعة الكنف العائلي اللي نشأت فيه. ريكاردو كرم خلق شخص حر مستقل مسير مخير، شو كيف خلقت؟
نحن ما بنختار وين بنخلق، بأي عائلة، مين أهلنا، شو هي بيئتنا. بنخلق، بنكبر، ومع الوقت بناخد قرار، يا منكون أسرى لهذه البيئة أو نريد أن نتفرد، أن نكون أحرار وأن ننطلق بأجنحتنا. عائلتي شحنتني بالحب والحنان يلي طبعا أعطاني الكثير من السعادة في طفولتي، وأهم ما لقنت عندما كنت صغيرا هي الحرية، هي هامش الحرية، هي أنه أقوم بالذي أود القيام به، هي أن أقول بما أفكر، أن أظهر مشاعري، وأن أتفوه بمطلق أي شيء حتى لو كان ضد القيود إذا بدك أو قوانين الحياة. يعني في بعض الأوقات بعتقد كنت وقح وأنا صغير، وهذه الوقاحة كانت ناتجة عن هذه الحرية وهامش الحرية. هذا دليل ذكاء كمان. أعطوني إياها بقى. بتخيل طفولتي كانت مهمة وأساسية بحياتي. نحن بالأخير منكون خليط ومزيج من الجينات، من أسلوب الحياة اللي بنتبعه لاحقا، وطبعا من القيم يلي تزرع فينا منذ صغرنا. أنا بتنفس حرية، ما تقطع عني الهوى، لا تزيدك كتير علي، أحسن ما نوقع سوا. أنا بتنفس حرية، ما تقطع عني الهوى، لا تزيدك كتير علي، أحسن ما نوقع سوا. ما بتقدر أبدا تلغيني، بدك تسمعني وتحكيني. ما بتقدر أبدا تلغيني، بدك تسمعني وتحكيني. وإذا فكرك عم بتداويني، مش هيدا هو الدواء. أنا بتنفس حرية، ما تقطع عني الهوى. قد ايه أحلام الطفولة ريكاردو طابقت مع مشاريع المستقبل؟ ما حدا منا فيه يتكهن بالمستقبل، ما حدا منا فيه يخطط ويحقق كل طموحاته وأهدافه. بعتقد أنه الأحلام مرتبطة بالعمر وبالسنوات، والأحلام بتاخد أشكال مختلفة بتتغير. أوقات الأشكال بتدوب، أوقات بتكبر وبتورم، لكن حلو أنه الإنسان يقدر يتوصل إلى تحقيق البعض من هذه الطموحات. وأنا صغير كانت أحلامي تاخدني إلى أماكن كتير بعيدة، مثل كنت شوف حالي بالشوبيز، لكن وقتها الشوبيز كان بعيد كل البعد عما نعيشه في لبنان. نحن منتوج الحرب اللبنانية، نحن بالحرب كنا بعاد كل البعد عما نعرفه اليوم. نحن كنا بعصر كانت توصل المعلومة بعد أيام وبعد أسابيع عنا. تلفزيون كان تلفزيون تقليدي، الإعلام كان إعلام تقليدي، كانت وقتها الصحافة المكتوبة هي سيدة الموقف، والبرامج التلفزيونية لم تكن برامج تجذب المشاهد أو تسمح له أنه يحدد مسار لأحلامه، أنه تاخدوا أحلامه إلى هذا العالم، عالم التلفزيون. كنت شوف حالي أنه معقول أعمل شيء بس ما بعرف شيء شو هو. يعني كنت شايف حالي يمكن بدي امسك ميكروفون، يمكن اقدم برنامج، يمكن اقدم حفلة، يمكن كان عندك هالحاسة السادسة؟ ما بعرف، بس كنت شوف التصفيق اتحسس فيه في سيزيام سانس، هيدا كانت موجودة. بس منا بلورة. أغنيتي للطفل والطفولة، لضحكة البراءة الخجولة، لصبية يلهون بالتراب، أصواتهم تفتح ألف ماء، من قصص في شرقنا بخيلة. أغنية
بالطفولة، أغنيتي للطفل والطفولة، لضحكة البراءة الخجولة، لصبية يلهون بالتراب، أصواتهم تفتح ألف باب من قصص في شرقنا بخيلة، أغنيتي للطفل والطفولة. كنت تسمع كلمة أهلك ريكاردو أنت وصغير؟ ولا كنت الطفل المشاغب اللي دايما بده يمشي عكس التيار؟ بعتقد مثل كل ولد كنت اسمع الكلمة، في بعض الأحيان أكيد كنت عاكس توجهاتهم، لكن بالإجمال كنت طفل هادئ مرضي أعيش في عالمي. مع الوقت طبعا بدأت الأمور تاخد منحى مختلف وآخر. شاطر شاطر يلي بيسمع كلمة أهله وشو منقله، شاطر شاطر يلي بيقعد عاقل وحده شو منقله، شاطر شاطر يلي بيسمع كلمة أهله شو منقله، شاطر شاطر يلي بيقعد عاقل وحده شو منقله، شاطر شاطر يلي بينجح بمدرسته وما بيعزق بمعلمته، منحبه ومندل نقله، شاطر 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 يلي بينجح بمدرسته وما بيزعل بمعلمته، منحبه ومندل نقله، شاطر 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 يلي بيسمع كلمة أهله شو منقله، شاطر شاطر يلي بيقعد عاقل وحده شو منقله، شاطر شاطر. هل كان يشعر ريكاردو أنه مختلف عن أترابه بالمدرسة؟ يعني اللي من جيلك من عمرك كنت تحس أنه في شيء هيك جواتك بيختلف عن أصحابك؟ ما بعرف، اليوم وتفكر بالموضوع يمكن، لكن وقتها الاختلاف حلو يغني ويثري. بعتقد أنه الأساتذة كانوا يلحظون هذا الشيء، لذلك بالنشاط المدرسي والنشاط الثقافي والفني اللي كنا نقوم فيه من وقت للتاني، بأعياد عيد الميلاد، بآخر السنة، حفلة آخر العام، نهاية العام الدراسي، كنت تقدم هودي الحفلات، كان ينعطى لي مساحة كبيرة وواسعة. وبعتقد الأساتذة مثل ما قلت لك لاحظوا هذا الشيء فيي وسمحوا لي أني أعبر عن موهبة دفينة موجودة. أنا ما كنت طبعا مدرك أنها موجودة عندي، لكن مع الوقت أظهرت توقعات أنها هي بمحلها. حبيت الميكروفون من أنت وبالمدرسة يعني؟ صح. بذكر أنه الأب فرانسوا مارانسان يلي كان أب فرنسي، كان مدير مدرسة عينتورة بالستينيات والسبعينيات، كان بعده عايش بالمدرسة وكان تقدم في السن، وكان وقتها ميشيل دروكير بقمة نجوميته. أصلا دروكير حتى لليوم يعني بعد مرور 50 سنة على انطلاقته التلفزيونية ما زال منجم وما زال ينفرد بتقديم أبرز البرامج على الشاشة أو القناة الفرنسية الثانية. بقى شبهني وقتها بير ميرانسان بدروكير. كل آخر السنة وقت أخذ الميكروفون وقدم حفلة مكونة من ساعتين، وكانوا التلاميذ من أعمار متفاوتة عم يشاركوا بهذا الاحتفال. وأنا كنت أول مرة بالبرمودا الأبيض عم أقدم الحفلة، وفي السنة الثانية لبست بنطلون مع فيست مع سترة، وفي السنة الثالثة لبست بدلة، كنت بعدني بعمر 13-14 سنة. بقى كل عام كان طبعا أنال تصفيق واهتمام الحضور، وشبهني بير ميرانسان بدروكير، وطبعا أنا كنت سعيد جدا. وبعدني محتفظ بالأعداد، أعداد المجلات السنوية اللي كانت تصدر عن المدرسة وحكى عني هذا الكلام. وطبعا الأساتذة يلي رافقوني خلال سنوات الدراسة شو كانوا يقولوا عني، هالشي بيسعدني، وبحب إنه شي نهار أريون لأولادي وإنه يتابعوا ويتعرفوا أكتر علي. يا زمان الماضي عود ورجعني ع مدرستي، بعيوني خيالة موجود ومولع بمعلمتي. يا زمان الماضي عود ورجعني ع مدرستي، بعيوني خيالة موجود ومولع بمعلمتي. يا زمان يا زمان يا زمان يا زمان يا زمان
من المرحلة الثانوية للدخول للمرحلة الجامعية وحتى خوض غمار المجال الإعلامي، رح نتابع كل هالنقاط مسيو كرم، ولكن بعد هذا الفاصل الإعلاني. غريبين ليل بساحة اجتمعوا، صيف وحرب ليل صدفي واجتمعوا، لا سألها من وين ولا منتلاقى وين، يمكن حكيوا العينين وبالسر توجعوا. غريبين ليل راحوا ما تودعوا، مش وقتك يا هوا ولا ايامك ايام، يا عينين الغرام اتركيني بسلام، مش وقتك يا هوا ولا ايامك ايام، يا عينين الغرام اتركيني بسلام، مش وقتك يا هوا يا لفتات الهوى اللي ما إلها دوا. أنا والله حرام، أنا والله حرام. وصلنا للقسم الأخير مع الإعلامي ريكاردو كرم. ما دغري قطع الوقت يا إيميل، فينا نجدد هيك التجديد والتمديد ماشي بهالبلد. يلا بركي منمدد لبارت رابعة إذا اضطر الوقت. حسب التمديد السنة مددنا كله مدد، كل شيء تمديد. الإعلامي ريكاردو كرم، وقبل ما نفوت باختلاف المعايير بالنسبة للإعلام ما بين الماضي والحاضر، بأحدى الحوارات اللي أجريتها مع جريدة الشرق الأوسط بسنة 2006 بتقول: الأنا تسقط الحوار ومعظم ضيوفي لم ينجحوا في إقناعي بقصصهم مع النجاح. حورت نخبويين مثل ما بيقولوا بكل العالم، دخلت قصور الملوك والأمراء، أبرز الشخصيات اليوم بمختلف أنحاء العالم. هل قد بعض الشخصيات خيبت لك أمالك؟ الإعلام مخيف، وفن الحوار أيضا مخيف، هو سيف ذو حدين. الآخر يا بنقنعك يا بيقنعك بأجوبته أو لا. فيها تكون الأجوبة دسمة لكن مضمونة هزيل، وفيها تكون الأفكار غزيرة لكن تعرفي أنت سلفا ومسبقا أنها مش حقيقية. كتار من اللي حاورتهم ما بيشبهوا نفسهم. كل إنسان بيطلع بمقابلة بيوضع مساحيق، اللي طبعا قانون من قوانين اللعبة التلفزيونية، لكن المساحيق كلها موضعة حتى نطلع بصورة أبهى. حتى إذا في عندك حبة صغيرة بتخبيها، شقبة معينة بتحاول كاموفلاج تسكري عليها، لكن في أمور ما فيك أنت تغطيها وتكذبي على المشاهد. بالتالي المشاهد المتلقي يكتشف كل شيء. مين الضيف اللي بيستفزه لريكاردو كرم؟ المزيف. ما بيهمني إذا كان حرامي أو بشكل جدل مثير الجدل، أو إذا كان مسح أهلي، أو إذا كان ملك، أو إذا كان رئيس دولة أو صاحب شركة أو موظف عادي، إذا كان روائي أو مغني أو موسيقي، إذا كان رجل أعمال أو إذا كان مبادر شاب. بيهمني إنه يكون حي، يكون هو. لماذا دخل ريكاردو كرم قصور الملوك والأمراء ولم يدخل أكواخ الفقراء؟ دخلت قصور الملوك والأمراء كنت طبعا مشغول بالأسماء الكبيرة، كنت أود أن أحقق شهرة كبيرة على حساب هؤلاء الأشخاص. أنا كنت إنسان مغمور، عمري 24 سنة، بدأت بعالم التلفزيون، الناس ما بتعرفني، أنا بحاجة لأسماء كبيرة رنانة، وهذه الأسماء
هي كانت جواز المرور، وكانت طبعا التأشيرة الأساسية اللي سمحت لي وسمحت لي بالتالي أني أغرد مثل ما أنا بدي، وأني أوصل إلى كل ضيف اشتهيت أن ألتقي به. ولو ما كان في عندي هذا البالماريس وهذا السي في وبجعبتي كل هذه الحوارات اللي وقعتها أنا بتعبي وبمجهودي، ما كنت قدرت وصلت إلى بناء هذا الاسم وبناء هذه الشركة، هذه المؤسسة اللي طبعا تحولت إلى صرح بيحترموها الآخرين ويتجاذب المحطات التلفزية على التعاون والتعامل معه. صرنا اليوم ريكاردو بوقت انه الاعلامي اللي بيخلي ضيوفه اليوم يصير في مشادات كلاميه بيناتهم او يتخانقوا مع بعض على الهواء هو الاعلامي القبضاي اللي عم يجيب ريتنج عالي، وهو اللي ماشي سوقه بهالايام. شو رايك؟ انا بحترم كل تجربه، كل اعلامي عنده اسلوب معين مختلف. في ناس الشق الاستفزازي عندهم بيشد الآخر وبيشد المشاهد، وفي ناس الهدوء يلي بيتسموا فيه أيضا هو عامل أساسي لجذب الآخر. اليوم عندي كم هائل من المحطات والمنافسة أكبر، قد ما أنت بتخالف بتنعرف. بقى كل إعلامي برأيي عم بيحاول يقدم مادة مختلفة من حيث الشكل. يعني اليوم بمصر باسم يوسف أدخل صورة جديدة، أدخل أسلوب جديد، طقس هو أسلوب متعارف عليه عالميا، لكن وقت عربوا بطريقة ذكية وبطريقة صحيح مصرية بتشبه المشاهد المصري ومن ثم العربي. صحيح. في كثير أوقات عندك برامج أجنبية فرنسية بشكل خاص يتم تعريبها ويتم إنتاجه، بيكون توليفتها حلوة، الإضاءة حلوة، السيت أب حلو، بيجيبوا مذيع أو مذيعة محترمين، لكن المضمون ما بيشبه أبدا النسخة الأساسية. يعني مش كل شيء بينجح، بس بدك إنه المشاهد يكون بيعرف الأساسي حتى يعرف إنه التقليد ما بيشبهه أبدا. بس في معايير اختلفت عن السابق ريكاردو. يعني اليوم إذا بتروح على الجامعات بتشوف في كم هائل من الطلاب والطالبات بدهم يقصدوا الدخول إلى الجامعة لدراسة الصحافة والإعلام. إذا بتسألهم شو السبب بيقولوا لك أنا بدي أطلع على التلفزيون. نفس الشيء بالغناء، الناس كلها بدها تغني، وبرامج الهواة ما شاء الله حدث ولا حرج. الإعلام طبعا هو الوسيلة الأولى اليوم للانتشار، أهم من الميديا الاجتماعية. الميديا الاجتماعية بعدها بالعالم العربي بالرغم من الانتشار يلي استحوذت عليه بعدها لا تقارن بالتلفزيون وبالشاشة الصغيرة. الكل بده ينعرف والكل بده يوصل، والكل مفكر أيضا أنه هذه الطريق هي من ورد، بينسوا أنه هي في أشواك كتيرة. ويمكن اليوم أنت بتوصل بسرعة قياسية إذا اخترتي خط معين، لأنه المعايير اختلفت عن السابق. لكن مين بيبقى وشو بيتذكروا الناس؟ بس لسوء الحظ وصلنا اليوم لمجتمع اللي عم بيساوم هو اللي عم يبقى على الشاشة ريكاردو. مش الكل، مش ما نعمم، لأنه في أشخاص كتير نظيفة. مجتمع استهلاكي اليوم اللي بتعطيه بياخده. يعني الإعلام اليوم غير أنه فقد موضوعيته، فقد الأخلاق اليوم. الإعلام برأيك هيدا سبب انحدار إعلامنا اليوم؟ اليوم في انحدار بكل طقوس حياتنا وبكل طيات حياتنا، اجتماعيا، عائليا، ثقافيا، موسيقيا، فنيا، بكل شيء. هذه الحالة اللي عم نعيشها اليوم هي نتيجة تراكمات عديدة. وما تنسي اليوم أنه نحن أصبحنا أسرى الخليج العربي. كل ما نقوم به هو لإثارة إعجاب أهل الخليج. اليوم كل سوق الإعلانات موجود بالخليج. يعني أنا بقول للإعلاميين روح قعدوا ببيتكم نجيب لهم مودلز وملكات جمال يطلعوا على الشاشات. للأسف أنا بشجع الحقيقة وبنصح كل الزملاء الإعلاميين اللي في عندهم منبر ومكان عم بيطلوا من خلاله يحافظوا عليه، لأنه من الصعب الإنسان نضيف أنه يلاقي منبر آخر بسرعة. بس من الصعب المساومة على حساب الكرامة أيضا. في نوع من الذكاء، برجع بقول لك، والدهاء اللي هن أساس بكل شيء.
الإنسان في يتأقلم مع الظروف وفي يغير هذه الظروف لصالحه. الحديث جدا ممتع، اسمح لي إيميل، وبدي أطلب كمان أخذ الإذن من المستمعين أنه نتابع الحديث بس بعد عناوين راديو رما. أنت مين؟ عيوني ما بتخبي وما حدا بيعبي مطرحك بقلبي. خبرني يا حبي، خبرني يا حبي. ريكاردو، وصلنا معك عبر أثير صوت لبنان وضمن برنامج أنت مين للقسم الثاني من البرنامج. من بعد ما حكينا عن المرحلة الدراسية وصلنا لانتهاء المرحلة الثانوية من الدراسة. شو طبيعة المشاعر هون اللي كنت عم تتخبط بداخلك؟ كنت بفكر تبقى هون بلبنان؟ فيني أقول لك أنه أنا بنتمي إلى جيل الحرب يلي عاش مآسي كتير وكان شاهد على أيام حالكة السواد وعلى أحداث شلعت لنا أحلامنا وذرفنا دموع من خلالها وخفنا من المستقبل وتوجسنا من الغد. لكن الانتقال إلى الجامعة الأمريكية في منطقة كانت تسمى حينها بالمنطقة الغربية كانت مغامرة. طبعا نحن خلقنا وعشنا مع أفكار وأحكام مسبقة prejudices. كنا نخاف، كنا نقول لنفسنا إذا انتقلنا إلى المنطقة الغربية يمكن يتم خطفنا. لكن سرعان ما أن سكننا بحرم الجامعة الأمريكية اللي هي مختبر لكل إنسان. لكن الحرب اللبنانية وسخت العقول ووسخت القلوب، وقلال قدروا طلعوا منا نضاف. درست الهندسة الكيميائية، وأنا على مقاعد الدراسة كانوا طبعا كل أساتذة المدرسة عم بيشجعوني لخوض غمار الطب. أنا بين قوسين عندي أخ أكبر مني سنا في سنة ونص بيناتنا وهو بيختار الهندسة. إذا لازم يكون في بالمنزل مهندس وطبيب. إذا مع هذه الفكرة العقلية فيي أنه أنا بدي أدرس الطب، دخلنا الجامعة الأمريكية في سبيل دراسة الطب. والجامعة الأمريكية لمن لا يعرف ما في شيء اسمه طب من السنة الأولى، في 3 سنوات تسبق كلية الطب. وعند نهاية هذه السنوات ال3 تم قبولي بعد طبعا ما قدمنا امتحان الميديكال كوليدج ادميشن تيست اللي هو يصلح في أمريكا، ويتم اختيار 50 طالب هنا في بين 1000 طالب لدخول هذا العالم. كنت بينون ولكن وقتها بعتقد انه تشجعت وغمرتني الشجاعة وامتلكني شعور غريب انه يا بدي ادخل الى عالم ما بيشبهني وما رح كون سعيد فيه، واللي هو المستشفى والعيادة والتعاطي مع المرضى، او بدي انتقل الى مجال اخر بوجد نفسي فيه ورح كون سعيد. فطلقت عالم الطب، وبما أنه كان في معي إجازة بالكيمياء تبعت دراستي بالهندسة الكيميائية خارج لبنان، ومن ثم عدت إلى لبنان ونلت الماسترز في البزنس ادمنستريشن MBA. بقى جمعنا 3 شهادات مختلفة، صار في عنا لقب باش مهندس. هيدي أهم شيء، اللقب الباش مهندس، هيك بدهم الأهل طبعا. وبعدين بعتقد حلقت بجوانحي وقمت
وأطلقت بما أريد. العنان بما أريد وأتمنى Exactly. وأتمنى وأين أجد نفسي. بالبداية مقدمتي كانت جميلة جدا، عرفتي عني، لكن في شيء أساسي بحياتي أني أنا أستمتع بكل ما أقوم به، وهذا امتياز أن الإنسان يوعى صباحا ويقوم بأمور تسعده. السعادة قصيرة والحياة قصيرة، وحلو أن الإنسان كل لحظة يقتنصها. لما بتوعى الصبح وبتطلع بالمراية شو بتقول لحالك؟ فخور بنفسي أني نضيف. ونضاف كتير قليل كتير قليل بهالأيام، خاصة بهالمهنة وبهذا الوسط. دخلنا المعترك الإعلامي من عالم الهندسة، كيف بلشت تخطى أولى خطواتك بالمجال الإعلامي؟ الإذاعة. وأنا في المدرسة كنت مشغوف بالموسيقى الأجنبية، وكنت أنفق كل مدخراتي وكل مصروفي الأسبوعي على شراء الأسطوانات. وقتها ما كان في عنا سي دي، كانوا كلياتهم 45 و 33 تور أسطوانات. كنت أقتني إياها، كنت أشتريها، وكنت شاهد على انطلاقة مايكل جاكسون ومادونا وبرنس وغيره من نجوم البوب. وكنت أيضا شاهد على انفراد عقد الآبا، وعلى أيضا وهج البي جيز اللي بدأ يخف. بقى حبيت الإذاعة وبدأت أقدم برامج باللغة الفرنسية على أثير إذاعة الماجيك أوتو اللي كانت في منطقة جوني حيث كنا نعيش وتعيش العائلة. حبيت الإذاعة، حبيت صوت إذاعي المباشر، وسبب كتير أساسي لنجاحك بالتلفزيون هو تمكنك من الأداء السليم، من مخارج حروف بتاخد العقل. الإذاعة بتحب صوتك، وصوتك كتير بيلبق للراديو. ريكاردو honestly saying قلت كلمة قبل شوي أنا ما انتبهت، المشاهد. لا، حبيت الاتصال بالمستمع. هذا البث المباشر خلاني أحب الآخر، عانق الآخر عبر الأثير، أتواصل معه، أقدم له بصوتي اللي بحب يستمع له. لكن فهمت أنه اللغة الفرنسية هي عائق، ويجب أن أنتقل إلى لغة عربية، يجب أن أنتقل ويجب أن أحلق في فضاء أرحب وأوسع. مين ساعدك بتقوية اللغة العربية؟ المرحوم جوزيف غريب، الله يرحمه. الله يرحمه. إنسان. أنا طبعا بعد ما بدأت بالعمل التلفزيوني وقررت أني خوض الغمار التلفزيوني باللغة العربية، لأنه قبل كان في عندي تجربة باللغة الفرنسية، قلت لنفسي لازم حسن أدائي. وعلى فكرة حتى اليوم أعمل دائما وأواظب دائما على تحسين أدائي بكل ما أقوم به. كنت تحكي العربي على الفرنسي أول ما بلشت؟ يمكن كلمات قليلة، كلمات معدودة، نو وي، يعني أوقات بلا انتباه، لكن ولا مرة مزجت المفردات ببعضها. أنا بحب اللغة العربية منذ صغري، مشغوف، عندك شغف تجاهها، أقرأ كثيرا اللغة العربية، لكن يمكن على بأسلوب حياتي وأصدقائي كنا دائما نحكي اللغة الفرنسية. أبعدتني إلى حد ما عن إتقان، إذا بدك، مش من ناحية المضمون، من ناحية الشكل. فوجدت أنه لازم أحسن هذا الأداء. لغة الضاد لازم نفتخر فيها، ولازم نعلم أولادنا اللغة العربية، مش أول يحبوها، مش لأنه الولد ما فيك تلومه لما بيخلق وأهله ما بيحكوا معه إلا فرنش أو إنجليش أو أي لغة تانية، بيكبر الولد ما عم يعرف يتواصل باللغة العربية. أفعله في منزلي مع أولادي، أوقات مجاوبهم بس بطرح سؤال بالعربي بيجاوبوا بالإنجليزي أو بالفرنسي، وبنحكي معهم يا بابا منيح عم يفهم عربي هلا أبدا. ريكاردو، تجربة تلفزيون لبنان كيف بتلخصها؟ عظيمة. أيضا تلفزيون لبنان مثل صوت لبنان. البدايات إلى نكهة مختلفة، إلى طعم مختلفة، خصوصا إذا كانت ملتصقة أو مرادفة إلى بدايات مودست جدا، متواضعة جدا. بذكر أول حلقة صورتها للتلفزيون، كان الديكور غير موجود، غير متوفر، فانجبرنا أن نجمع صناديق تفاح وبطاطا، حطيناها فوق بعضها طبعا بشكل عبثي، وكانت هي الحائط
ورائك لا يكون الحائط أبيض اللون. بقى هذه الصناديق شكلت الباك جراوند خلفي، ووجهت الكاميرا لأول مرة من دون مخرج. كان في عندي كاميرا مان أساسي جيمي بيجاني، تحياتي له، وقدمنا أول حلقة. بتذكر كانوا عيوني عم بيغمضوا وعم يرشفوا بنفس الوقت. خفت من الكاميرا بأول إطلالي. كان تسجيل، ما كان في بث مباشر وقتها، لكن الحلقة الثانية كانت أفضل والثالثة أحسن بكتير، ومع الوقت اشتغلت على نفسي وانطلقنا. أنا عندي حنين ما بعرف لمين، ليلي بيخطفني من بين السهرانين. أنا عندي حنين ما بعرف لمين، ليلي بيخطفني من بين السهرانين. بصير يمشيني لبعيد يوديني، تا أعرف لمين وما بعرف لمين. مرايا ب96 مع الMTV إلى حين أقفالها. لما سكرت الMTV هيك لوهلة بينه وبين حاله ريكاردو، حس إنه الدنيا هيك خلصت، إنه أنا لوين رايح، شو ناطرني. أنا الحقيقة عقدي انتهى مع الMTV سنة 2000. اشتغلنا سوا 5 سنوات، والMTV سكرت بعد عام من انتهاء هذا العقد، وانتهينا نحن. انتهى العقد وكان في معه اختلاف، كي لا أقول خلاف. مع الوقت الاختلاف تحول إلى خلاف، وهذا الخلاف أصبح مزمن. طبعا وتسكرت الMTV أنا كنت عندي شركة خاصة أسستها، وكنت أخذت القرار أني اشتغل لحالي، وأني أنتج برامجي وأني بيعها لمحطات مختلفة في لبنان وفي العالم العربي. بموازاة هالشيء جاءتني بعض العروض من محطات عربية، من محطة عربية كبيرة جدا، عرضوا علي برنامج ألعاب. تحول هذا البرنامج طبعا إلى برنامج الأول في العالم العربي. لم أجد نفسي في هذا المجال أبدا. ومن ثم جاءني عرض آخر لبرنامج منوعات على شاشة عربية كبيرة جدا، كمان رفضت. كنت عارف أني ما بلاقي نفسي إلا بخط أنا بدي أسلكه وأنا بدي أرسمه، وهو خط الحوارات المختلفة. يعني ما بتغرك للملايين ولا المصاري على حساب قناعاتك الشخصية. لو هالشي كان صحيح كنت وجدتيني بمحطات خليجية كتيرة عم أقدم ما يطلبه المشاهد وما هو سائد اليوم وما هو رائج. طب شو سر استمرارية الإعلامي ريكاردو كرم اليوم بهالمجال الإعلامي اللي صعب الشخص يدخل عليه، واللي كتير بيصير فيه مساومات والمنافسة كتير كبيرة فيه؟ بدي ارجع لهالسؤال، بس بدي لك شغله، انه وقت الMTV بالرغم من الاختلاف اللي كان موجود، وقت اغلقت او سكروها وختموها بالشمع الاحمر، صحيح. كانت طبعا لحظات بكيت فيها، لانه كنا عم نحكي عن الحنين قبل شوي، وعن الايام الغابره، وعن السنوات اللي مضيها بمؤسسه ومع مجموعه من الرفاق والزملاء. الMTV بتكتنز لحظات مهمه من حياتي، وانا عرفت وانطلقت على صعيد صحيح. الوطن كله من خلال شاشه الMTV ببرنامج مرايا. صحيح انه المحطه قدمت لي المنبر فقط وأنا عملت الباقي، لكن برأيي أنه البدايات اللي جمعتنا سوا هني كانوا ببداياتهم وأنا بداياتي، حماسة الشباب اللي جمعتنا سوا، الشغف بالمهنة من ناحيتي وهني الشغف بتقديم الأفضل والنوعية، جعلتنا أنه نقدم ديو حلو وناجح، ونقدم برنامج ناجح. بعتقد الناس بتذكره حتى بعد مرور أكثر من 15 سنة على انطلاقة أول حلقة منه. حتى بعدنا بنذكر الموزيك اللي كنت طل فيها لمرايا، كتير حلو الموزيك. تنرجع لاستمراريتك ريكاردو بظل المنافسة اللي نحن موجودين فيها، واللي بيفوت على المجال
في كتير من المساومات ممكن يقدمها إذا هو اختار هذا الطريق، أو بده يمشي يسلك طريق مختلف يمكن عن الشائع أو السائد حاليا بالسوق. بعتقد أنه الاستمرارية هي من توقيع صحبة. الإنسان اللي بده يستمر فيه يستمر. الله بيعطينا العقل والفكر والذكاء، والإنسان بده هو يوضع تصور معين، خطة معينة، ويتقيد بهذه الخطة. أنا لو ما شئت أو أردت أني أكمل بهذه المهنة وبهذا الخط ما كنت قدرت. ما في شيء سهل. صحيح أنه اليوم أنا عندي شركة تنتج برامجي، لكن في دائما هاجس التسويق والترويج وبيع البرامج، ومن ثم قبض المستحقات، لأنه في كتير شاشات ومحطات كبيرة كتير إلنا مع كتير مبالغ كبيرة ما دفعتها لليوم. ولا مرة شئت أني فوت بدعاوى مع مطلق أي محطة. دائما بحب أنه تحفظ خط الرجعة، أتوصل إلى حل، إلى سيتلمنت، إلى نوع من، ما رح أقول ما بتنازل أبدا، بس نوصل إلى تسوية بيننا. لذلك الإنتاج شغلة منا سهلة، لكن بعتقد أني بنيت اسم، وهذا الاسم حافظت عليه وشكل علامة فارقة، وحبيت عملي أو ما حبيت عملي ما فيك إلا ما تحترمي يلي بقدمه. وبعتقد طبعا كل شركات الإنتاج أو كل المؤسسات العالمية تحترم هذا العمل. لذلك الاحترام والمصداقية هن الأساس باستمراريتي. معايير الإعلام بين الماضي والحاضر مع الإعلامي ريكاردو كرم بعد الفاصل الإعلاني. انت مين؟ تعودت اشتري لشخصين، ولاحظ البياع انه قاله بده يسألني وما إله عين. حاسس كان في ناس كانوا فلوا، ذكرني دخلك ما كنا اتنين، ما كنا نتفاهم بالعينين. يا ريتنا بعد منصدق بعض، لا ليش لا قصدك لا كيف وين. لما رجعت تعبر بالايدين، حسيته للحب طفى كله. جبتلك وقتها هدية قميص، ومرقت الأيام ما أخدتها. ضيعت الوقت ما كنت تقيس، بقيت بالجرور وبرضو حتى ضليت اكويها شي 5 بالقسم الأخير من برنامج أنت مين عبر أثير صوت لبنان 93.3 مع الإعلامي ريكاردو كرم. اليوم ريكاردو، من بعد كل هيدا الحوار ومن بعد كل هالنجاحات اللي حققتها ووصلت لها، كيف بتعيش يومك طبيعي من عبكرة؟ لمين هيك بميل قلبك ترتجف معه القهوة منذ الصباح الباكر؟ حقيقة أنا أستيقظ صباحا جدا، يعني أستيقظ باكرا جدا في صباحاتي. دلاب؟ إيه، بنزل بركض على الكورنيش وتبكون ببيروت، وحتى بأيام الشتاء. أعشق
مدينة بيروت، أعشق الكورنيش، وأعشق الصباحات بطبعي. برجع على بيتي بيكونوا الولاد عم يوعوا، مدرسة أنا باخدهم. هذه الرحلة من المنزل إلى حرم المدرسة كتير مهمة لإلي. هي 5 دقايق و10 دقايق، لكن الاتصال والاحتكاك بهواجس الولاد، بتسمعي شو عم بخبروكي هني، شو أمنياتهم، شو تمنياتهم، شو توصياتهم لإلي بآخر النهار، كتير مهمة. ومن ثم أكون في مكتبي في الساعة 8:30، يعني قبل كل الموظفين. أعمل كثيرا وأخرج قليلا من هذا المكتب، حتى الغدوات برفضها كلها. شو اللي بيشكل اليوم متنفس لريكاردو كرم غير الرياضة؟ الرياضة بعتقد، والمتعة مع زوجتي وأولادي. المساء لنا دايما، المساء حياتنا أنا وزوجتي مع أصدقائنا، والويكند مع الأولاد. دايما عايش بحالة من سلام، يعني مسالم كتير مع ذاتك ريكاردو. متصالح مع ذاتي. بتمتع بسلام داخلي وبأمان داخلي وفي توازن بحياتي. أنا إنسان مرتاح كتير بجلدي بدون أي عقد. ما بيعني أني أنا مترفع عن كل الصغائر. في كتير ناس ما بيحبوني، في كتير ناس ما بحبون أنا، هذا شيء طبيعي بالحياة. لكن في عندي مشاكل بواجهها كتير، وفي بيوميات أيضا مشاكل، لكن بحاول أني أحتويها وأني دايما جيرة لصالحي. بيقولوا العصا لمن عصى. إذا اليوم انعطى أو انعطت عصا لريكاردو، مع مين بيستعملها؟ مع الأصولية والأصوليين. أكبر خطر على المجتمعات العربية وعلى مستقبل أولادنا ومستقبلنا الأصولية بكل شيء، وين ما كان هي أخطر ما نواجهه اليوم. بتخاف على أولادك؟ مين ما بيخاف على أولاده؟ بتفكر تعيشهم برا مش بلبنان؟ لا، في عنا بيت بالخارج، لكن ولا مرة فكرت أنا وزوجتي أنه معقول نعيش خارج لبنان. كنا نقول لحالنا قبل ما أجينا أولاد أنه إذا الأمور تخربطت ببيروت ممكن نختار القاهرة كمدينة نعيش فيها. ليه القاهرة؟ القاهرة منحب المدن القديمة، منحب القاهرة، منحب الشام، منحب بغداد، لأنه هذه المدن ما في بديل لها. صحيح أنه ما فيها مال، لكن الحضارات يلي تتالت في هذه المدن، الثقافات يلي بتختزنها هذه المدن، بتشكل بحد ذاتها جذب لكل إنسان سواء كان عربي أو أجنبي. أنت اليوم كنت تروحي على الشام أو على القاهرة بتشوفي أنت كم السواح والأجانب اللي عم يجوا يكتشفوا هذا التاريخ الغني الثري اللي ما حدا منا بيعرفه، ما حدا منا بيفكر. ناس بتتركوا دا تروح على ميلان أو على روما أو على مونتي كارل أو على سردينيا، أو هلأ طبعا أمريكا. بدأ اللبنان اليوم يغزو أمريكا. السواح عم بحكي بيروح على نيويورك وعلى LA وعلى سان فرانسيسكو، لكن بينسوا أنه إلى جانبنا ما ضروري نسافر محلات بعيدة. في أماكن بتاخد العقل وفي تاريخ. لماذا لا ننهل من هذا التاريخ؟ صح ولا؟ طبعا. يعني لماذا لا نغرف في هذا التاريخ، نتعلم اللي ما له منه تاريخ ونكتشف ماضينا، من أين نأتي وإلى أين ذاهبون. ما هي فلسفة ريكاردو كرم لي؟ أسئلة، يمكن سؤال جواب على السريع بهيدي الفقرة. Marriage is like a besieged castle، يعني زواج هو مثل قلعة مسيجة أو محصنة. Those who are on the outside wish to get in and those who are on the inside wish to get out، يعني اللي هن برا بيتمنوا يفوتوا لجوا، واللي هن جوا مزوجين بيتمنوا يرجعوا على أيام العزوبية. شو رأي ريكاردو كرم؟ أنا برأيي الزواج الناجح هو المسيج بالورد وبالأزهار الملونة المختلفة، وإذا كان كل سياج هو يعتمد هذه الألوان الجميلة وهذه الروائح أو العطور الجميلة، فأهلا وسهلا بالزواج. وما بعتقد أنه الإنسان يلي بيعيش هكذا حالي فيها حب وفيها سعادة وفيها ضوء وفيها نور بيقبل يطلع من هذه القلعة. اليوم حياتك كلها ورود، العائلية والحياة الزوجية؟ معظمها، وإذا في أشواك بواجه الأشواك
وبجيرها وبكون أذكى منها. الحياة برجع بقلك شو ما كنت عم تعملي، شو ما كان المجال اللي انت فيه بحياتك الخاصة، بحياتك العامة، بحياتك الاجتماعية، الذكاء هو أساس كل شيء. بالذكاء بتواجه كل شيء، والمستحيل بتخطي كل الصعاب. ايمتى كان اللقاء الأول بينك وبين زوجتك؟ 2006. كيف كان؟ بالصدفة عند شاسامي بمطعم بخليج جونية. كنت أنا طالع من علاقة طويلة جدا، وبتذكر كنت عم بتعشى أنا وكانت صديقتنا بتلك الفترة جورجينا رزق ووالدها وأختها فيليتشينا. اتعشينا بكير وكنا طالعين بكير من عشاء الساعة 10 تقريبا. بلتقى بصديقة لإلي كانت جالسة مع مجموعة من الشباب والصبايا، فقامت سلمت علي وطلعت شفت إلى جانبها فتاة. نظرت إلى عيونها وجدت بصيص مختلف ونور مختلف. قلت لها أنا مسافر بكرة على فرانكفورت وبرجع بعد 3 أيام، وعند عودتي بدي أشوفك أنت وياها. وتغطت الطيارة بمطار بيروت. بعت لها رسالة قلت لها 9 المساء في هذا المكان في هذا المطعم. اجوا سوا تعشينا سوا والباقي أصبح من الماضي. كم عندك ولد هلا ريكاردو؟ 3. طلال، نديم وشريف. أسماء عربية. شو حلو. كتير نادر بهالأيام اللي بيسموا أسماء عربية. واسمي ريكاردو هذا الغريب. وكمان يمكن لا شكلي ولا اسمي بيوح، ولكنه يعني أنا بستغرب إذا بشوف ريكاردو كرم كشخص كمحاور على تلفزيون، يعني بستبعد كليا انه يسمي اولاده اسماء عربيه. برجع بقول لك القوميه العربيه اساس عندي بحياتي، بكل شيء، بعملي، بحواراتي. يعني بيتابع مزبوط ويقرا بين السطور ويستمع وينصت الى مضمون الحوارات، يدرك الى اي درجه القضيه الفلسطينيه والقضايا العربيه هن اساس بحياتي. هي من ناحيه اولى. من ناحيه ثانيه صحيح انه عندنا الجوازات الفرنسيه لكن والفنزويليه، لكن أعشق اللغة العربية. برجع بقول لك ووددت أني أعطي ولادي هذه الأسماء بالرغم من كل التحذيرات أنه بكرة هلأ بالمطار بيوقفوا لك جهاديين وسميتهم. أنت أعطيتهم أسماء عربية. لا، ما عندي مشكلة. أنا حبيت الأسماء واخترت أسماء ما بتتغير إذا عاشوا بالخارج. يعني طلال بيبقى طلال أو تلال. تلال، شريف وليدو شريف، نديم شريف، عمر شريف. دونك اسم معروف بالخارج. وانا سعيد بهذا الاختيار، وانا سعيد بيعيطوا لي او بينادوني ابو طلال. شو حلو. ابو طلال. لكن اذا بتحب هذا اللقب، follow the advice of those who make you cry never who those who make you laugh. انه دايما تلحق نصيحة اللي بيبكوك مش اللي بيضحكوك. مين اللي ضحكوا لريكاردو؟ مين اللي بكي؟ اللي بيضحكوني مش أشخاص معينين، هي لحظات معينة. أنا بحياتي مني جدي، يمكن بظهر على شاشة إني إنسان جدي، بس دايما الظروف يلي بكون فيها والمواقف يلي بتواجهني بياخد منها الأسباب بوزيتيف، الناحية الإيجابية، وبتضحك كثير. بتضحك وبضحك اللي حولي يلي بيشتغلوا معي، بضحك أولادي، مرتي، عائلتي، أصدقائي. يعني عندي كتير روح الفكاهة والنكتة أكثر مع الآخر بيتصور. يلي بيبكوني ما ببكي بصعوبة. يعني دمعتي ما بتنزل بالهين، لكن بتأثر كتير وبترك مشاعري لألي أنا. يعني اليوم قدرنا نكشف الوجه الآخر لريكاردو كرم، هيدا وراء الوجوه، مش هيك؟ بعتقد. وانت شخص ما بتصور بتلبس الأقنعة ولا بتلبس كفوف بلقاءاتك، حتى لو كان الحوار هو حوار يعني في هيك من الرقي، بس أبدا ما بحياتك لبست كفوف بحواراتك. بعتقد على كل حال، حتى لو وضعت بعض المساحيق أو وضعت بعض القفزات بإيدي مع محاورة مثلك أنت، ما فينا إلا ما نتعرى الحقيقة ونقول الأمور مثل ما هي. بقى ترجع لسؤالك، مواقف بتبكيني صح، لكن ما عندي تفرقة. يعني بحب هول وبحب هولي، مش انه باخد نصائح من يلي بيبكيني او نصائح من يلي بيضحكني. باخد نصائح الأجداد، بتذكر أقوال مأثورة
وأهم شيء بياخد دروس من حياتي أنا. Before borrowing money from a friend, decide which one do you need more. قبل ما تستعير مصاري من صاحبك قرر شو بدك أو أنت بحاجة لإله أكتر، المصاري أم الصديق. صحيح؟ لأنه بيقولوا لك مثل لبناني بيقول صاحبك إذا بدك تبقيه لا تاخد منه ولا تعطيه. أكيد أوقات في ظروف بتحتم على الإنسان إنه يطلب مساعدة من شخص آخر. الحقيقة نشكر الله إنه هالشيء ما حصل معي، لكن إن شاء الله ما بيصير. الصديق، شكرا، الصديق الحقيقي بلا ما تطلبي أنت منه نوع من المساعدة أو من الدعم، هو يجب أن يشعر أنك أنت بحاجة إلى دعم من هذا النوع، ويجب عليه أن يتصرف هو. عم تقلي أنا محاورة؟ طب أنا قدام هيك شخص شو بدي أعمل؟ برفع القبعة مينيموم. هيدي حقيقة بعتقد الكل بيفكروا فيها، يعني الناس اللي في عنده نوع من العقلانية. رب أخ لم تلده أمك، يعني في كتير أيام أصدقاء ممكن يكونوا هن بمثابة أخ أو أخ أقرب من خيك اللي هو من لحمك ودمك أيام. A broken hand can work but a broken heart cannot. إذا إيدك انكسرت ممكن بعد فترة لا سمح الله بتجبرها لإيدك بالدوية وبتكفي، بس إذا قلبك انكسر من الصعب إنه يرجع يشتغل. شي مرة انكسر قلبك؟ انكسر. أي متى؟ بعتقد إنه كل واحد منا عاش تجربة عاطفية، تجربة خاصة، وهذه التجربة بعد سنوات باءت بالفشل وانتهت بعيش حالة من الانكسار. لكن أهم شيء إنه نضل نفكر إنه في نور وفي ضوء وفي بكرة جاي يمكن يكون أحلى. بوقتها ما بتحسي إنه الأحلى ممكن يجي، لكن اليوم عم نحكي عن مسافة وبعد ترقب وتريث وعن بعد. بكرة إجا وإجا كان أحلى من الماضي. كلمة أخيرة. شكر لإليك، شكر لكل المستمعين، شكر لإميل، شكر لصوت لبنان. وبسمح لحالي اني اعتذر من كل شخص عم بيتابعني ليلي، يلي انا مغلط معه، يلي انا مقصر معه، يلي زي ما تواصلت معه، يلي يمكن اذيته من دون اي قصد او يمكن اذيته عن قصد. ما بخجل من هالشي. بعتقد انه الاعتذار هو من شيم كل انسان يحاول ان يرتقي ويريد ويود ان يكبر وان يبقى كبيرا. شكرا للإعلام المتواضع، شكرا للإعلام المتصالح مع ذاته، شكرا للإعلام اللي مش بس هو إدوكي، هو أكتر من أنه إدوكي، هو كولتيفي، لأنه في فرق. أهم أنك تكون إنسان ناجح لازم تكون كولتيفي قبل ما تكون إدوكي. شكرا لريكاردو كرم، أهلا وسهلا فيك بصوت لبنان. أنا بدي أقول شغلة، أنه أنا ما كتير بطل عالميا، أنه أرفض في الكثير من الأحيان الإطلالات الإعلامية. بالتلفزيون ما بتشوفيني، يعني قليلا ما بطلع على التلفزيون او بطلع بمقابلات صحفيه. ما بحب، بلاقي انه اذا ما عندي شيء اقوله ليه بدي اطلع احكي معك انت. وجدت نفسي بالاطار اللي بيشبهني، باطار الرقي واحترام الاخر واحترام المشاهد والمستمع، وبتامل انه هذه الاطلاله الاذاعيه تكون بناء الى مشاريع مستقبليه بتامل سوا إن شاء الله بإذن الله. أنا بتشرف، بعتبر كلامك ريكاردو هو نشان بحطه على صدري حقيقة. Thank you so much ريكاردو كرم. شكر كتير كبير أيضا للمخرج الإذاعي إميل العلية. مع تحياتك إميل ومع تحيات الإعلامي الكبير ريكاردو كرم وتحيات غنى أميون الخازن، لهون بنوصل لختام أنت مين، على أمل اللقاء الأسبوع المقبل. أنت مين من صوت لبنان.